اللهم افتح لنا كل باب مغلق، اللهم افتح لنا في الرزق كل باب مغلق، افتح لنا في الشفاء كل باب مغلق، افتح لنا في العمل والتربية والزواج وكل ما نبغيه منك، افتح لنا فيه كل باب مغلق. اللهم أنزل علينا السكينة يا صاحب العون والأيادي المعينة، اللهم أنزل السكينة على بلادنا، وأنزل السكينة على بيوتنا، وأنزل الطمأنينة على قلوبنا. اللهم اطرد شياطين الجفاء والفرقة والقسوة من قلوبنا ومن بيوتنا. اللهم يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم أقبل بقلوبنا عليك، وأوقف أجسادنا بين يديك. نعوذ بك من بدن يمل من الوقفة بين يديك، ونعوذ بك من قلب لا يشتاق إليك، ونعوذ بك من عين جامدة لا تدمع حنينا بين يديك.